وسهلا بيكم في فيديو جديد على قناتي Eat Like an Egyptian. أحب أشكركم الأول على كومنتاتكم ولايكاتكم لأول فيديو ليا وهو كان طريقة الكشري، وأحب أفكركم كمان إن لو عجبكم الفيديو بليز تعملوا لي سبسكرايب. والنهاردة راجعين بأكلة مصرية تانية كلنا بنحبها وهي المكرونة بشاميل، وهي عادة ما بتتعملش بصلصة، بس في الوصفة دي هنعمل صلصة مع المكرونة، وده بجد بيديها طعم مميز قوي وبيخليها كده تلوز كده بطريقة حلوة. فأتمنى يعجبكم الفيديو وبليز تابعوني لحد الآخر عشان تتواصلوا معايا. هنبدأ بعمل العصاج. هنسخن زيت مع زبدة أو سمنة ونحمر بصلة كبيرة متقطعة ناعم، ولما لونها يصفر وتطلع ريحة الحلوة نحط عليها اللحمة ونقلبها لغاية ما لونها يتغير، ونحط معلقتين كبار صلصة ونقلب شوية، وبعدين نضيف البهارات: نص معلقة زنجبيل، ومعلقتين صغيرين ملح، وربع معلقة بودرة توم أو توم فريش، وربع معلقة بصل بودرة، نص معلقة فلفل أسود، ونص معلقة صغيرة فلفل أحمر حلو، ونص معلقة صغيرة زعتر، ونقلبهم كويس ونضيف نص كوباية مية، ونهدي النار ونغطي الحلة وهنسيبها من 10 ل 15 دقيقة على نار هادية. ودلوقتي هنعمل الصلصة. هنحط معلقة كبيرة زبدة ومعلقتين كبار زيت، ولما يسيحوا نحط بصلة متوسطة متقطعة رفيع ونحمرها لغاية ما لونها يصفر وتطلع منها ريحة حلوة، ونضيف من 300 ل 500 جرام عصير طماطم، ولو احتاج مية نضيف نص كوباية، ونحط البهارات: معلقتين صغيرين ملح، ونص معلقة صغيرة فلفل أسود، ومعلقة صغيرة زعتر، ونص معلقة صغيرة بصل بودرة، ونص معلقة صغيرة توم بودرة أو فريش، ونص معلقة صغيرة فلفل أحمر حلو، ونضيف معلقتين كبار فلفل ألوان متقطع حتت صغيرة، ولما الصلصة تغلي نسيبها تتسبك لمدة 10 دقايق. ودلوقتي هنسلق المكرونة. بنستخدم هنا مكرونة بني أو أي نوع مكرونة تفضلوه، ونسلقها في مية بتغلي مضاف عليها ملح، وهنسويها 3/4 سلق بس لأنها لسه هتستوي في الفرن، وبعدين هنصفيها من المية. ودلوقتي هنعمل صوص البشاميل. هنسيح 4 معالق كبيرة زبدة ومعلقتين كبار زيت، ولما الزبدة تسيح نضيف 4 معالق كبار مليانين دقيق، ونقلب الدقيق طول الوقت لغاية ما تختفي ريحته، والمهم منغمقهوش عشان لازم يكون لونه فاتح. وبعد كده هنضيف لتر لبن وكوباية كريم ونقلب كويس طول الوقت، وأثناء التقليب نضيف نص معلقة صغيرة فلفل أسود أو أبيض، وربع معلقة توم بودرة، ورشة جوز الطيب، ونص كوباية جبنة شيدر مبشورة. الكريم والجبنة بيدي طعم حلو قوي للبشاميل، ونستمر بالتقليب لغاية ما يبقى سمك البشاميل متوسط، ولا تقيل ولا خفيف. دلوقتي نشغل الفرن على درجة حرارة 200 ونسيبه يسخن، ونبدأ توضيب الصينية. هنحط الصلصة على المكرونة ونقلبها كويس، ونحط في القعر حوالي كوباية بشاميل، وبعدين نحط نص كمية المكرونة ونفردها، وبعد كده نحط العصاج ونوزعه كويس، ونحط 150 جرام جبنة موتزاريلا وكوباية بشاميل، وبعدين نحط عليها بقية المكرونة، وبعد كده نحط باقي كمية البشاميل على الوش،
ونفردها كويس، وننضف حروف الصينية عشان ما تتحرقش في الفرن، ونرش عليه جبنة شيدر مبشورة، وندخل الصينية الفرن على الرف اللي في النص، ونسيبها حوالي نص ساعة لغاية ما الوش يتحمر. وادي صينية المكرونة بالبشاميل طلعت من الفرن وشكلها يفتح النفس، هتاكلوا صوابعكم وراها، أو يعني إحنا هناكل وإنتوا هتتفرجوا لحد ما تجربوا الطريقة دي المميزة وتقولولي رأيكم. أتمنى تعملولي لايك وسبسكرايب، وأشوفكم في الفيديو الجاي بأكلة مصرية تانية.